بنيكين والقبائل المجاورة. اليوم رحنا مازال كاينين في معسركه ورحنا نصوروا في معسركه. كما تعرفوا بنيكين العرش الاخضر هما ثلاث جماعات واكبر قبيلة في المنطقة هذه. بنيكين مادام ثلاث جماعات هما كل جماعة، يعني كل جماعة تابع لها فلاقي. حنا اليوم نتواجدوا في معسركه وغادي نبداو بمعسركه. جماعة معسركه الفلاقي اللي تابعين لها، واخا ما باقيين ساكنين الناس هنايا فيها، يعني ساكنين ولكن تابعين لها الجماعة هذه. غادي نبداو، كاين ولاد جابر تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد احمد تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد المحجوب تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد مبارك تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد رحو تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد علي بن ياسين تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد بالقاسم تابعين لجماعة معسركه، وكاين ولاد باده، ولاد برحو، ولاد سلامه. هادو هما الجماعات، هادو الفلاقي تابعين لجماعة معسركه. ومازال ندير لكم عاود الفلاقي اللي تابعين لجماعة تندراره واللي تابعين لجماعة بنيكير في بوعرفه. وتحياتي لكم وتسناونا عاد ان شاء الله تندراره وبوعرفه. انا نبغيك ياك je t'aime، بركاك ما تسمعي الكلام، انا نبغيك ياك je t'aime.